رسالة لكل شخص باخلاقه زلة، رسالة المو كلهم، لا اكو الزين، اكو بس للاسف فدنا وبقله. بعضهم وليا من تروح يصيرون عركة وحدك انت وهم شله. شايف من تخلص كل شي وتروح ومعاملتك يقلك بيها خله، ومن يحكي ببرود اعصاب وياك وتحس بشغلتك ما تصير الا تطعم حلوقهم وجيوبهم كون وتفرغ جيبك على الميز كله. شايف من تقل الخاطر الله ويقول لك ما اعرفه وما ندله، ويجب ان تقف عاقل مثل الاطفال ولسانك تشده وما تحله، واذا تحكي تزيد الطين تيزاب على الولا تزيد الطين بله. اذا مو عرف عندك حظك يطيح ويحاكيك بتزمت وبمذله، واذا عندك عرف لا يحكي وياك شلون الخل اذا يحكي ويا خله، شلون الخل اذا يحكي ويا خله، شلون اللي يضيع فايله ويلقاه مفقود خليه يمشي ورايا وانا ادلة، لا يتعب ويدور بالاضابير خليه يدور الدوائر سله سله، لأن موجود حتما بالنفايات وحلمه بالوسخ مشمور كله. وروح طلعت من جسمي ولا فيت، وثوب الفرح لا راهم ولا فيت، البوق بهالوطن واضح ولا فيت، وراح اختمها.